السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة غذاؤك علاجك. قال تعالى: كلوا من طيبات ما رزقناكم. الطبق الرئيسي المتوازن على الإفطار هو مفتاح للصحة ونشاط دائم في رمضان. يجب أن يحتوي الطبق على القليل من النشويات مثل الأرز، البطاطا والخبز، وبالذات للذين يعانون من مرض السكري. ويجب أن يحتوي على كمية متوازنة من اللحوم مثل اللحم الأحمر، الدجاج أو السمك. وبالإضافة إلى ذلك، من الضروري أن يحتوي الطبق على كمية كبيرة من الخضار الطازجة أو المطبوخة، وبالذات الخضار الورقية داكنة الخضرة، لأنها غنية بالفيتامينات والمعادن والمواد الغذائية، وفي نفس الوقت تحتوي على سعرات حرارية قليلة جدا. قسم الطبق الرئيسي إلى 3 أجزاء. املأ ربعه بالنشويات البطيئة الامتصاص لأنها تحتوي على الألياف التي تزيد الإحساس بالشبع، ونجدها في الحبوب والبقوليات. واملأ ربعه الآخر باللحوم القليلة الدهون، واملأ النصف الباقي بالكثير من الخضار. هكذا تكون قد حرصت على تناول وجبة صحية ومتوازنة. وإليك وصفة اللحم المفروم المتبل، والتي يمكن تناولها مع عدة أنواع من الأطباق الجانبية. المكونات: 2 إلى 4 ملاعق كبيرة من زيت الزيتون، نصف كوب من البصل مقطع إلى قطع صغيرة، 2 كبيرتان من الزنجبيل الطازج المقشور والمبشور، 3 فصوص من الثوم، 2 من الفلفل الحار الطازج اختياري، 3/4 كيلو من لحم البقر المفروم، ملعقة كبيرة من الكركم المطحون، ملعقة صغيرة من مسحوق الكاري، نصف ملعقة فلفل حار، ملعقة كبيرة فلفل أحمر حلو أو بابريكا، نصف ملعقة صغيرة ملح حسب الذوق، ربع ملعقة صغيرة من الفلفل الأسود المطحون. طريقة التحضير: سخن الزيت في مقلاة كبيرة، ثم أضيف البصل والزنجبيل والثوم والفلفل الحار وقلبيه حتى ينضج قليلا. أضيف اللحم والبهارات المطحونة ثم اخلطيهم وحركي اللحم جيدا. غطي اللحمة ودعيها على النار لمدة 25 دقيقة. أزيل الغطاء وتخلصي من الدهون الزائدة. قللي درجة الحرارة ودعيه يطهو لمدة 10 دقائق إضافية. ممكن تناول هذا الطبق بجانب الخضروات أو مع النشويات البطيئة الامتصاص. استمتعي أنت وعائلتك. شكرا لمتابعتكم. من فضلكم اشتركوا في قناتي وتابعوني غدا بفيديو جديد. تقبل الله صيامكم وقيامكم.